خير روعة. شوفي حسبي الله ونعم الوكيل. طيب يا روعة، انت بتعرفي اهلي ساكنين بتركيا وما بيقدروا يجوا. خلصيني انا بحلها، خلص انا بحلها، bye bye. يلا شو بدي اساوي؟ مالي غير كاجو. كيفك كاجو؟ وين انت؟ لك خلصني، وين انت؟ يلا جايين. خلص بس اجي بقول لك bye bye. روعة. لك ايه خير شو بو؟ لك بده يخطبها لابن عمها. ايوه يخطبها يعني؟ لك شلون يخطبها وصار لها سنتين البنت عم تستناني؟ لك ايه والله بتحبك، ايه والله بتحبك. كاجو كذب ما بدي، من هلا عم وصيك ها؟ لك قول لي هيك يا زلمه من الاول، شغله سهله. يلا السلام عليكم. لك تعال هون، خلص امرك بزوق، بس على الخفيف ابوس ايدك. خيو انا زلمه كذاب، انا الكذب ماشي بدمي، انا زمرة دمي او كذابي. انت معي كنت جيب حدا من اهلك، ليش جبتني الي؟ لك شلون بدي اجيبهم هني بتركيا يا زلمه؟ بس خيو مشان الكذب ما بدي وصيك، بحاول خيو بس ما بوعدك، ما بوعدك ها؟ اسمع لهلا، بس فكيت لك اول زر بتخفف لي الكذبة، بس فكيت لك تاني زر تنهي الموضوع على الاخير. بوعدك خيو، بحاول يعني بحاول. ايه مشان الله خلص امشي. اهلين وسهلين يا ابني، اهلين وسهلين، تفضلوا. اهلين فيك يا عمي. على راسي يا عمي، على راسي والله، على راسي. علي الحلال على الطريق يا عمي، 35 واحد هجموا علينا. هون بوجعك، هون ما بوجعك، هون بوجعك، هون ما بوجعك. ايه ما قلت لنا يا عمي شلونك، شلون وضعك، كيف صحتك، طمنا عنك. ايه الحمد لله يا ابني. ما عرفتونا عن حالكم، ايش الاسم الكريم؟ محسوبك هون يا عمي كاجو. انا سامي، سامي زميل بنتك روعة. اهلا وسهلا فيكم يا ابني. بس ايش هالاسم كاجو يعني؟ ايه جدي كان تاجر كاجو من الاغاوات. كان يعني عنده محل هيك يعني موالح موالح. ايش بعرفني سموني كاجو. ايه اهلا وسهلا يا ابني، اهلا وسهلا. ايه يا سامي انت ما قلت لي ايش بتشتغل؟ والله يا عمي يا عمي يا عمي عنده محل البسي شي فخم، شي عتقيل، شي يعني تقايل شغل قلم. عرفت شلون يا عمي؟ عنده شي 3 4 سيارات، وحدة للسيران، وحدة للشغل، وحدة للطلعات الخاصة. وغلته يا عمي، غلته يعني فوق ال 400,000 ليرة باليوم يعني يا عمي. ما عنا فيها يعني، بس الله كرمه وطلعت له ورثة من جده. إيه بس ما كملت معه. عمو يا عمو عنده محل شي بيشرح القلب، شي بيشرح الفؤاد، يعني بتشوف أوله ما بتشوف آخره. طول المحل شي 170 كيلو متر بس. بس يعني انت ما سألتني شقد طوله، يعني شقد عرضه، يعني سألت طوله 170 كيلو متر بس عرضه يعني عرضه شي متر ونص، شي ايه متر، متر ونص، متر. لك قوموا لك، قوم انت ورفيقك، حاجة كذب انت وياه. وين هذاك رفيقك؟ وينه؟ وينه رفيقك؟ الله لا يوفقك يا كاجي، الله لا يوفقك. ايه شو عمي؟ نقرا الفاتحة؟